ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا كويسين. الشهر ده قررت ان انا اختار ثيم فيه ايس كريم وعربيه الايس كريم والحاجات دي، وجبت الفكره من على بنترست. الصوره دي هي اللي هنحاول نعمل زيها، ومش هغير فيها اي حاجه، هي هسيبها زي ما هعملها بالظبط كده. هي سامبل ولطيفه وعجبتني، يعني كيوت كده وحلوه، فهنحاول نعملها. وكنت خيرتكم على جروب فيسبوك بين دي وواحده ثانيه، وانتوا اخترتوا دي الاغلبيه العظمى، فده شيء رائع لان انا كنت عايزه اختار دي برضو. ولو انتوا ما تعرفوش ايه جروب فيسبوك ده، معناه ان انتوا ما شفتوش تخطيط شهر 5 بتاع البوليت جورنال. بس عامه يعني احنا عملنا اونلاين كلاب للبوليت جورنالز، عشان لو انت حد عندك اي اهتمام بالموضوع ده ممكن تروح هناك نتناقش مع بعض، نسال بعض في الافكار، نشوف هنعمل ثيم ايه الشهر ده. المفروض نخطط مع بعض لايف مثلا او على زوم او كده، بس دي لسه ما حصلتش، فان شاء الله هنعملها. المهم يعني هيبقى في حاجات هناك علشان يبقى مكان بيجمعنا محبين البوليت جورنالز والقراءه مؤخرا كمان. بصوا انا هسيب لكم اللينك في الديسكربشن بوكس، بروحوا شوفوا الجروب لو عجبكم ادخلوا، يعني الموضوع بسيط. ومن غير رغي كتير يلا ندخل في التخطيط. طبعا انا كنت مخططه الاول بالرصاص علشان ما نضيعش وقت كتير في الفيديو، ان ده بياخد وقت الرصاص بتاع الصفحه الاساسيه للشهر. بس المهم ما عملتش زي الصوره، بس الجزء بتاع الكالندر اللي كان تحت ده علشان كسلت اعمله، علشان ما اعرف، ما كنتش عايزه اعمله، حسيت ان شكل الصفحه كده هيبقى الطف والحاجات شكلها اكبر وكده. المهم بدات اعمل الثيم وكان لطيف وكان سهل جدا على فكره، مع ان فيه عربيه وحاجات كده، بس هو فعلا كان سهل، يعني اسهل من حاجات كتير تانية عملتها كان شكلها اسهل، فهو كان سهل يعني لو حد عايز يعمله. المهم ان الشهر ده انا اخيرا الشهر اللي فات في نصه كده، يعني على يوم قولوا 23/5 مثلا، كنت رجعت بقى تاني للبولت جورنال بتاعتي، لان انا كنت سايباها خالص. قعدت شهر 4 كله تقريبا ما بكتبش فيها غير كام يوم، وشهر 5 لحد يوم 20 ده ما كنتش بكتب فيها برضه، فده كان شيء مفرحني. عشان كده الشهر ده وانا بعمل الجورنال دي انا فعلا كنت في قمة حماسي، ان انا كنت عارفة بقى ان خلاص ادينا رجعنا نستخدمها. وده طبعا عشان في ناس كتير بتبقى متخيله يعني ان البولت جورنال دي يعني انا لو ما بكتبش فيها كل يوم يبقى انا كده مش هينفع ومش عارفه ايه. لا عادي، انا سبتها بتاع شهر ونص مثلا، بس حاليا رجعت بقوه فده شيء كويس. الالوان استخدمتها هنا الوان خشب، علشان اولا ما كانش عندي اي الوان فلوماستر الدرجات دي خالص خالص يعني. واكيد غاليين جدا جدا، ويا جماعه وانا معيش فلوس اروح اشتري الوان جديده، فقررت استخدم الوان خشب عادي زي البشر، وممكن نخففهم احنا براحتنا، فده كان شيء كويس. وبعد ما حطيت بقى الالوان يعني بعد ما لونت وكده، حسيت ان الجزء اللي متلون من الحروف مش كفايه، يعني انا حسيت ان انا عايزه ازوده، واضطريت امسحهم من لون الفوشيا زي ما انتم شايفين كده، ما اتمسحش كويس، بس هو حاليا مش باين قوي، بلس ان هو الوحيد اللي عمل مشكله شويه، بس ما كانش ازمه قوي برضه، فده كان شيء كويس. وكنت بستخدم المناديل عشان يعني من واحنا صغيرين واحنا عارفين الموضوع ده في حصه الرسم في المدرسه، ان احنا الالوان الخشب لما بنمشي عليها بالمناديل بتسيح اللون كده وبيبقى اخف وما بيبقاش فيه خطوط وكده، فاستخدمت هذا التكنيك الطفولي كتير، والصراحه فرق على فكره، يعني عشان كان الالوان الخشب كانت سايبه خطوط سخيفه كده. We fell in love in the winter, but I miss you most in the fall. 3 years, 11 months together after one night in Montreal. Red leaves are in the breeze. نيجي بقى للجزء بتاع الكود بيج. انا الاول ما كنتش عارفه هعمل ايه، وما كنتش عايزه جمله فظيعه موتيفيشنال وكده، فكنت عايزه اختار اي حاجه وخلاص، بس قررت بقى ان الشهر ده لازم الكود بيج يبقى ليها علاقه بالثيم بتاع الشهر، وكنت عايزاها تبقى حاجه ليها علاقه بالايس كريم، فعملت سيرش على جوجل، قلت له ايه الكودز اللي عندك للايس كريم، فطلع لي ان الكود اللي هي من اغنيه لاريت جو بتاعت فروزن، فيلم فروزن اللي كلنا كنا حافظينها، اللي هي الجزء بتاع The Cold Never Bothered Me Anyway، اللي هو اخر جمله في الاغنيه بتاعت الفيلم. طلع لي ان دي جوجل قال لي ان دي جمله ممكن تنفع ككوت للايس كريم، فانا قررت استخدمها. فطبعا هي الجمله متاخده من اغنيه فروزن، وحسيت انها لايقه علشان الثيم ايس كريم، فليه لا. وبشكل ما انا عجبتني الفكره جدا، يعني فكره ان انا استخدمت حاجه من اغنيه لديزني كان شيء رائع فعلا، فانا مبسوطه بيها. الجمله ملهاش اي علاقه تقريبا بالعادي، يعني العادي الكود بيج بتبقى حاجه ليها لازمه، بس دي ملهاش لازمه، بس في نفس الوقت انا كنت عايزه احطها، فتمام جدا. Now I share this bed with someone new.
Something's in the way the sunlight's hitting. It's got me thinking about you. Maybe it's the long nights and the short cold days. All the وعلى عكس الشهور العادية، أنا الشهر ده قررت إن أنا أجي على نفسي شوية وأحط آيس كريم في صفحات غير أول صفحتين في الشهر. لو انتوا أول مرة تشوفوا فيديو ليه في البولت جورنالز، أنا في العادي أول صفحتين في الشهر اللي هما الثيم بتاع الشهر بقى والكفر بيج بتاعته، دول برسم فيهم بقى وألون وأعمل كل حاجة جامدة، وبعد كده بقيت الشهر بمشي سيمبل خالص عشان إيه ما كسلش أصلا في النص. إن أنا لو قعدت أرسم بقى وكل صفحة فيها حوارات وكده أنا هكسل جامد. بس الشهر ده قررت ان انا في كام صفحه كده اللي هو حسيت ان لا انا عايزه احط. والايس كريم بجد كان سهل يا جماعه، كان سهل جدا جدا، اسهل بكتير من حاجات تانية. يعني ما استرخمتوش او ما كسلتش اعمله. فبرضه انا ما عملتش اشكال فظيعه يعني جوه، بس في نفس الوقت استخدمت على الاقل الايس كريم اللي هو العنصر بتاع الشهر ده، على عكس كل المرات اللي بطنش فيها ان انا احط اي حاجه. واستخدمت نفس الخط اللي انا استخدمته في الشهر كله. هحط لكم صورته دلوقتي، بلس هتلاقوه في بنترست بورد بتاعتي على بنترست. في جزء اللي هو البنترست بورد بتاعتي اللي اسمها بولت جورنال، هسيبها لكم في الديسكربشن، دايما سيبها في الديسكربشن. المهم انا مقسمها اجزاء، في اجزاء بقى للصور والحاجات دي، وفي جزء اسمه هاند رايتنج، فده انا بسيب فيه الخطوط المختلفه، بتبقى كتير على بنترست يعني عشان لما اجي اعمل ثيم للشهر ابقى عارفه هروح فين. يعني بيبقى عندي اوبشنز كتير للخطوط اللي هي بيبقى كاتب كل الحروف وانا اقعد اقلد بقى ايا كان انا عايزه استخدم ايه يعني. فاستخدمت صوره من هناك. ودي طبعا صفحه الاهداف والتو دو ليست والجروث تراكر اللي بحط فيه يعني اخر كل شهر بكتب انا عندي كام فولور على يوتيوب وانستجرام كنوع من انواع التراكنج للجروث، لان انا الناس اللي بتعمل كده بيجوا في اخر السنه بقى يجيب لك التقدم اللي حصل وكده. فالفكره جميله جدا ان انا احسب التقدم اللي بيحصل، او لو انا تعبانه على حاجه اقعد احسب شويه فيها. فدي بالنسبه لي حاجه انا بعملها من اول السنه. مش دايما بتكلم عليها في الفويس اوفر، معرفش ليه، بس هي فكره جميله يعني. والشهر اللي فات يا جماعه نسيت اكتب اساسا الارقام في اخر الشهر، وده ما كانش شيء حلو. يوتيوب سهل ان انا اجيب الارقام بتاعته عادي من اليوتيوب ستوديو، بس انا مش عارفه اجيب بتاع انستجرام، بس مش مشكله، حصل خير. المهم ان انا كنت حطيت فيهم شويه الالوان بتاعه الايس كريم وشويه سبرينكلز بقى والحاجات الصفرا دي، حاولت اعمل اي منظر. وقررت الشهر ده الهابت تراكر اعملها نفس الشكل بتاع الشهر اللي فات. الشهر اللي فات انا استخدمت الشكل ده اللي هو بدل ان انا اعمل كالندر لكل شهر، يعني اللي هو يبقى الهابت تراكرز ان كل هابت ليها الكالندر بتاع الشهر قدامها وانا بقعد الون واحده واحده. دي اسهل اولا، وقت اقل. التانية ما كانتش بتعملي مشكله في الوقت على فكره، وكنت دايما بقول لكم انها بالنسبه لي ان انا اقعد اكتب الارقام من 1 ل 30 7 مرات مثلا ورا بعض كان بيريح لي اعصابي جدا، فما كانتش عامله لي ازمه وقت. بس دي حسيت ان انا وانا بملى فيها كنت مستمتعه اكتر. وزي ما قلت لكم انا ما بداتش استخدم البولت جورنال بتاعت الشهر اللي فات غير من اول يوم 20، فما لحقتش قوي يعني اشوف شكلها بعد ما اتملت. بس الشويه اللي اتملى فيها فعلا شكلها عاجبني اكتر من التانية بكتير بعد ما بتتملي، وفي نفس الوقت لطيفه وحلوه وكل حاجه. فقررت ان انا اعمل زي الشهر ده، وعلشان ما كنتش عايزه احط اي حاجه في الصفحه دي، خلاص كنت زهقت بقى خلاص يعني، رجعت النور للطبيعيه، وما كنتش عايزه احط ايس كريم، ما كنتش عايزه احط الوان، ما كنتش عايزه احط اي حاجه. فبعدت الايام عن بعض علشان نملى الصفحه على قد ما نقدر عشان انا ما كنتش عايزه املاها من الجناب باي حاجه، فعادي عشان لو حد اخد باله انا قصدها عشان املى المكان على قد ما has a time and place, and that's why you and I are out of season. وطبعا صفحتي المفضله اللي استخدمتها جامد قوي يا جماعه الشهر ده اللي هو شهر 5 يعني، صفحه احداث هذا الشهر، وايه اللي حصل فيه واهم الحاجات وايه اللي انا كنت بفكر فيه الشهر ده كتير، وانا حاسه بايه، والاحداث الفظيعه اللي حصلت والاحداث اللي مش فظيعه اللي حصلت، والحاجات اللي انا حابه افتكرها في اخر السنه لما ارجع لاحداث شهر. انا فعلا بقيت بحب الصفحه دي جدا يا جماعه. وبدل ما في شهر كتبت فيه بعد ما الشهر خلص خالص رحت كتبت الهايلايتس بتاعه الشهر، بس الشهر اللي فات اللي هو شهر 5 ده على مدار الشهر كان كل ما حاجه بتحصل كنت بكتبها على جنب في الصفحه دي، فبالتالي الشهر اللي فات اتملى جامد. وده شيء جميل، وفي نفس الوقت حاسه ان انا كتبت فيه الاحداث اللي انا على اخر الشهر كنت هبقى نسيتها اساسا، عشان اساسا ناسيه، فمش هينفع اعتمد على ان انا هفتكر مثلا الاحداث في اخر الشهر. فده كان شيء جميل ورائع وانا فرحانه جدا بيه. والصفحه دي للاسف هو انا الجمله اللي انا كتبتها دي اخدت نص الصفحه حرفيا بالكلام، بس مش مشكله، حصل خير يعني، انا اظن بقول مفيش مشاكل. المهم
انا كده خلصت الثيم بتاع الشهر. اتمنى يكون عجبكم، واتمنى تكونوا عملتوا معايا وتكونوا خططوا للشهر. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير لاصحابكم عشان نقدر نوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. سبسكرايب واشتراك في القناه وفعلوا الجرس عشان يجيلكم كل الفيديوز الجايه. فولو على فيسبوك وانستجرام، هسيب لكم اللينكس في الديسكربشن بوكس، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.